وراه في فلسطين 10 موتى، 15 موتى، 10 في النهار يوميا. وراك تشوف لما يرمي عليه النار يضربوا في الراس، 90% une balle dans la tête، c'est-à-dire il tire pour tuer. ما تهدرش. جايني انا كاع الناس اللي قالها، كاع الناس تغلبني، انا غلبت طاطا اختي. طاطا اختك روح شوف فيها بلاصة اخرى ماشي هنا. Je ne me soumettrai pas à ces choses-là. الجزائر مستهدفة، مستهدفة من كل الجوانب، لأن دولة ما تحبش الانبطاح، والمواطن الجزائري ما يحبش الانبطاح، والمواطن الجزائري يفتخر بدولته لما تمشي رأسها مرفوع ما بين الأمم. هادشي ما يساعدهمش.